السلام عليكم. يا رب تبقوا بخير وبسعادة وبصحة. لما الناس بتسألني تنصحنا نهاجر كندا ولا لأ، أو أنت إيه رأيك النهائي كده في كندا والحياة فيها، دايما بقول للناس يرجعوا للفيديوهات القديمة، لأن ساعتها قلت نصيحتين أول ما بدأت أعمل فيديوهات. أول نصيحة يمكن كانت إن لازم تعرف إن كندا دولة، والله كندا دولة مش جنة، فيها إيجابيات وفيها سلبيات، فيها عيوب وفيها مميزات، فيها فساد بس انت ما بتشوفوش، فيها نظام صحي مجاني صحيح لكن يمكن فيه فترات انتظار، طبيعة خلابة لكن فيها تلج وبرد شديد قوي، ففيها مشاكل، فيها عيوب، وناسها كمان ناسها مش ملايكة نازلين من السما، دول بشر عاديين خالص، فيهم الحلو وفيهم الوحش. لكن الجميل في الموضوع ان في عدل، في نظام قانون بيمشي على الكل، فانت كمهاجر جديد انت بتحس بالامان، بتحس ان انت مطمن، ما عندكش المشاكل والخوف اللي ممكن يبقى موجود عندك في دولة تانية انت لسه فيها جديد، او فيها واسطة كمان بس ليها اسم شيك، نتوركينج، ففيها كل حاجة والله عادي خالص. فده اول حاجة. تاني حاجة، مش لازم تاخد نصيحة من حد بالنسبة للهجرة بما فيهم انا، يعني ما حدش يقول لك هاجر كندا فانت تهاجر كندا، او لا ما تهاجرش كندا فانت ما تهاجرش كندا. الامور ما تتاخدش بالطريقة دي خالص. ليه؟ لان كندا يا جماعة دولة كبيرة قوي، كبيرة جدا. انت بس عشان تبقى متخيل المساحة، كندا عاملة زي لو تخيلنا المساحة من أول موريتانيا لحد الأردن تقريبا يعني، تمام. ففي المساحة الكبيرة دي في بقى مجموعة مدن كده مترامية من مكان لمكان بعاد عن بعض خالص، وفي كل مدينة من المدن دول في مجموعة من الناس من مختلف الجنسيات، مختلف اللغات، مختلف الأعراق، مختلف الأديان عايشين فيها. فده معناه ان انت لو عشت في مدينة معينة، انت شخصيا تجربتك هتبقى مختلفة من لو عشت في مدينة تانية. يعني انت لو عشت هنا غير لو عشت هنا غير لو عشت هنا، انت انطباعك هيبقى مختلف. فتخيل لو انت بتاخد انطباع واحد تاني عن الحياة في كندا، الكلام مش هيبقى منطقي خالص خالص. لكن ايه اللي يخلي الناس تبقى متضايقة من كندا؟ هنا لازم نقسم الناس دول لمجموعتين. الجزء الاولاني هم الناس اللي جم بقالهم فترة في كندا، المهاجرين القدامى زي ما بنقول، والناس دول جم بطريقة اسهل بكتير من المهاجرين الجدد، ما كانش فيه مساعدات من الحكومة زي ما بيحصل دلوقتي، وكمان المؤهلات ما كانتش لازم تبقى قوية زي ما لازم تبقى قوية دلوقتي. فالناس دول اصطدموا بالواقع لما جم، لان هم قابلوا مشاكل كتير قوي. الفكرة كلها ان بعد المشاكل دي وبعد ما فعلا بنوا نفسهم، حفروا في الصخر زي ما بنقول، اتعودوا على نظام الحياة هنا، اتعودوا على السيستم موجود هنا، ونسوا الأسباب اللي دفعتهم إن هم يهاجروا. الحقيقات الحقيقية والمشاكل الحقيقية اللي موجودة في بلدهم اللي خلتهم يهاجروا نسوها. المشكلة بتحصل من الناس دي لما تيجي تفكر وتقول والله يعني كان ممكن ان انا ما هاجرش، يعني انا ندمان ايه اللي خلاني اهاجر وكده. خصوصا لما بييجوا ينزلوا اجازات، هم ما بينزلوش اجازات كمواطنين كناس عايشين في البلد، انما بيبقوا سياح معزولين عن الواقع، بيبقوا قاعدين في فنادق 5 نجوم، في مناطق سياحية، الناس كلها بتضحك في وشهم لان هم مع حاجتين، باسبور ودولار، ودول حاجتين هيخلوا اي حد يضحك في وشك في اي حته في العالم، مش في الدول العربيه بس يعني. فالفكره كلها ان هو بيفتكر ان واقع الحياه هنا بقى كده، فالشخص ده ما بيجيش يتبهدل في المواصلات، ما بيجيش يتبهدل في تخليص اوراق حكوميه، ما بيقابلش المشاكل اللي الناس بتواجهها في اسعار او مشاكل او فساد او حاجات زي كده. الغريب في الموضوع ان هو حتى لما بيجي يقيس مشاكل الولاد، مشاكل المراهقه، لان في ناس كتير بيقابلوا مشاكل وبيقولوا لك ان في مشاكل كتير بالنسبه للولاد، وده حاجه حقيقيه جدا، لان سن المراهقه ده سن نايل 60 نيله مليان مشاكل. لكن الغريب في الموضوع ان هو بيقارن بين سن المراهقه في 2018 هنا في كندا بسن المراهقه الخاص بيه هو اللي كان من 30 سنه مثلا في بلده، ودي مقارنه مش واقعيه تماما. انت حتى لازم لما تيجي تقارن او تتكلم في حاجات لازم تعرف ايه اللي موجود بالنسبه للسن ده في الدول العربيه، وده اللي لقيته يعني مش موجود عند ناس كتير قوي عندهم اطفال في سن المراهقه. انا نفسي لما بسمع حاجات عن السن ده في الدول العربية أنا ببقى مستغرب إزاي الموضوع وصل لكده، يعني إزاي الناس دول أو الشباب دول بقوا بيعملوا الحاجات دي، وأنا بيني وبينهم ممكن يبقى 15 سنة 16 17 حاجة زي كده، فما بالك واحد بينه وبين السن ده 30 سنة. طبعا هيبقى فيه سوء تقدير وعزلة تماما عن الواقع.
في نفس الوقت الشخص اللي من نفس سنه اللي ما هاجرش عنده برضه ندم ان هو ما هاجرش. انا ليه ما هاجرتش؟ ما كان زمان دلوقتي يعني ولادي مستريحين، ما عندهمش مشاكل في الشغل زي ما هم عندهم مشاكل دلوقتي، قادرين يسافروا. فالخلاصة ان الشخص بيفضل ندمان سواء هاجر او ما هاجرش. طب ده بالنسبه للمهاجرين القدامى، امال المهاجرين الجدد اللي لسه جايين فريش دول يعني متضايقين من ايه وزعلانين من ايه؟ البدايات يا جماعه، لازم نعرف دايما ان البدايات دايما اصعب. هي دي الحاجه اللي لازم تبقى عندنا. بنيجي مثلا في العمل فبيلاقي ان في صعوبه ان هو يلاقي الشغل اللي بيحبه، لو مهنته مثلا مقننه، مهندس، دكتور او دكتور اسنان، صيدلي مثلا يعني، او غيرها من المهن المقننه، بيضطر ان هو يعمل معادله في الاول، يعادل شهادته عشان يعرف يشتغل، والمعادلة دي بتاخد وقت. طب خلال الوقت ده هو لازم يشتغل عشان يصرف على أسرته، فبيلاقي نفسه بيشتغل في مهن هو ما اشتغلهاش قبل كده. ممكن يشتغل مهن بسيطة، كاشير، دليفري، بيتزا، أي حاجة من الحاجات دي. فهو بيحس بينه وبين نفسه، بتكلم بكل صراحة يعني، بيحس بينه وبين نفسه إن هو متبهدل، قلل قيمته كإنسان، كدكتور مع إن الشغل مش عيب يعني. بس ده الكونسبت اللي موجود عندنا احنا اهل الصيت ولا الغنى. وبيني وبينكم هو في الحاله دي هو لا بيبقى لا صيت ولا بيبقى غنى، هي مهن مؤقته وبسيطه كده في الاول علشان الدنيا تمشي. ممكن تلاقيه دكتور جامعه بس ما عندوش القدره على المنافسه. لما جه هنا لقى في منافسه جديده، لقى دكتور الجامعه اللي جاي من روسيا، دكتور الجامعه اللي جاي من فرنسا وانجلترا، يجرب حظه في الدراسه، فيكون متعود هو على نظام مذاكره اخر اسبوعين، او ان هو بيعدي من جنب الجامعه ياخد الشهاده. النظام ده ما ينفعش هنا. المعايير الكنديه بالنسبه للدراسه مختلفه. بيجي بالنسبه للحياه الاجتماعيه، ودي يمكن خلاصة كده حوارات بيني وبين الناس كانوا جايين جداد ومتخيلين الناس متضايقة منهم والناس كرهاهم لأن في مشاكل بتحصل لهم، أو يعني نظرات كده مش لطيفة. الناس متعودة بتفتح الباب لبعض في المترو، الناس متعودة إن هي تقول شكرا، الناس متعودة على شوية حاجات ممكن تبقى يعني مخالفة للقانون لكن هم متعودين عليها، زي مثلا إن أنت ما تسوقش عربيتك على سرعة 100 في الهاي واي على الشمال، على أقصى الشمال، هتلاقي كل الناس اللي وراك بتزمر لك وناس متضايقة ومش عارف إيه وكده، مع إن ممكن السرعة القصوى تبقى 100. فبيبقى مستغرب الناس بتعمل معايا كده ليه؟ هل بسبب لوني، بسبب شكلي، وما عارفين إن أنا جاي جديد؟ حاجات زي كده يعني. ضرب الأطفال، انا ما عملتلوش حاجه يعني، انا بس ادبته. لا، انت ضربته جامد، دي مشكله. ففهم الحياه الاجتماعيه واختلافها ده بيشكل فرق. كمان بالنسبه لصعوبه الحياه اساسا هنا، بالنسبه لصعوبه البدايه نفسها عامله ازاي. مفيش بواب يجيب لك الطلبات، مفيش بواب يغسل لك العربيه، انت اللي لازم تنزل تشيل التلج من العربيه وتروح بنفسك تجيب طلباتك. مفيش واحده تيجي تساعدك في البيت تخلص لك البيت في نص يوم ولا يوم كده، مفيش الكلام ده. مفيش ماما اللي هوديلها الولاد علشان اخرج، مفيش الكلام ده. فبيحس ان هو متبهدل، بيحس ببهدله. هو مش بيتبهدل ولا حاجه، هو بدأ ان هو يعتمد على نفسه ويعيش زي باقي الناس اللي عايشه في العالم كله يعني. وده لما بيجتهد وبيركز وبيسعى ربنا بيوفقه وبيجيب بيت ويشتغل ويخلص معادلته ويجيب ماما ويسيب الولاد معاها برضه، مفيش مشكله. فهي الفكره كلها بس في تحمل البدايات، بالاضافه لعنصر طبعا الحنين للاهل والحنين للوطن والكلام ده، كل الكلام ده مفهوم. لكن احنا مش عايزين نعمل زي الغزال والاسد. عارفين الغزاله بتتاكل ليه يعني؟ مع ان الغزال اسرع من الاسد لكن احيانا بيتاكل ليه؟ علشان كل شويه يقعد يبص وراه، كل شويه يقعد يبص وراه. فما تبصش وراك، خلاص انت نقلت لمرحله تانية، ما تقعدش بقى تقارن باللي فات. بدل ما انت جيت هنا ركز في اللي هنا. الحقيقه ان في ناس بتقول لي ان انت ما بتتكلمش عن السلبيات، بتتكلم عن الايجابيات بس، يعني من باب تحسين صوره كندا وتلميعها. الحقيقه ان انا لما باجي اتكلم في الفيديوهات انا بتكلم بشخصيتي، هي دي شخصيتي. انا عرفت ان هنا مثلا في كيس زباله، خلاص انا عرفت ان هنا في كيس زباله، هروح من الناحيه التانية، في هنا شجر وفي هنا محلات وفي سينما وفي سوبر ماركت وفي العاب وفي حاجات حلوه كتير. لكن مش هقعد بقى كل شويه اصور لك كيس زباله من جنب وكيس زباله من فوق وكيس زباله من تحت الكلام ده. انا بعرف السلبيات وبعدين اركز على الايجابيات علشان اقدر اغتنم الفرص المتاحه ليا. هي دي شخصيتي، هو ده اللي انا بعمله، هو ده اللي انا بعلمه لاولادي، هو دي حياتي. يعني انا مثلا اتكلمت عن العنصريه في كندا في 2016 في فيديو 2016، مش هقعد بقى كل شويه اعيد وازيد واولول والطن علشان اجيب لايكات زياده، او ان انا ابالغ في سلبيات كندا وابالغ في ايجابيات دول تانية علشان اضمن عقد عمل بعد ما اخد الجنسيه.
افتكروا الكلام ده كويس، عشان انا ما بحبش حد يحور عليا. فكره كراهيه الولوله واللطم دي يمكن تكون بسببي او يمكن تكون بسبب صحابي، لان احنا مجموعه كده كنا مع بعض في الكليه، وبعد التخرج بعد الشغل يمكن هاجرنا. فيعني دي حاجه ما قلتلكمش قبل كده، بس مجموعه صحابي يعني مع بعض، منهم واحد هو يعتبر من اغلى واعز اصدقائي، انتيمي يمكن من 16 سنه، اعز اصدقائي من 16 سنه. ده لما كنا بنذاكر مثلا في الكليه، ويجي مثلا بقالنا شهرين بنذاكر يا عم ما بننامش، فعايز يوم كده اريح، فهتلاقيه استرجل يلا استرجل ذاكر. فكره ان احنا نشجع بعض دي موجوده عندنا من زمان، فيمكن ده بسبب الموضوع ده. او صاحبي ده لما جه كندا، انا لو حكيت لكم قصته والله يا جماعه، والله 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 يمكن يعني تعيطوا من الحاجات اللي حصلت له. حصل له كل حاجه ممكن ان انتوا تتخيلوا انها وحشه ممكن تحصل لاي حد مهاجر، سواء نصب، سواء سوء حظ، سواء اخطاء، كل حاجه كل حاجه اتبهدل يعني. وهو دلوقتي عامل ازاي يعني؟ بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، ربنا يحميه، ربنا يحميه ويحفظه يا رب، ربنا يحميه ويحفظه يا رب، ادعوا له. فهو ده الحياه، انت هتتعرض لمشاكل، لازم تتعرض لمشاكل، لازم تتعرض لصعوبات، لكن انت لو اشتغلت على نفسك، ركزت على الايجابيات، ركزت على الفرص اللي موجوده، صدقني هنا في البلد دي هتوصل ان شاء الله يعني. عارفين بيت الشعر اللي بيقول: وكابدوا المجد حتى مل اكثرهم، وعانق المجد من اوفى ومن صبر، لا تحسب المجد تمرا انت اكله، لن تبلغ المجد حتى تلعق الصبر. لازم تتعب. فنصيحتي ليك سواء انت هاجرت او ما هاجرتش، في كده مجموعه من الناس انا قلت لكم عليهم في الاول، هم مغناطيس بيجذبوا كده يعني الناس اللي عندها بس ميول ان هي تعرف السلبيات. الناس دول لو تمكنوا منك خلاص انت هيجي لك اكتئاب، لان انت في الفتره الاولى ليك في كندا ممكن لما بتتعرض لمشاكل انت عايز تطمن ان انت مش بس الوحيد اللي بيتعرض لمشاكل، فتبدا تقرا عن سلبيات كندا، تبدا تشوف فيديوهات عن سلبيات كندا. انت في الفتره دي هتبقى حابب قوي ان انت تعرف ان انت مش لوحدك في البهدله دي. المشكله ان انت لما بتدخل وتسمع انت هتفضل بقى في القوقعه دي، هيجي لك اكتئاب والله وهيبقى صعب ان انت تطلع منه. ف بس كده يعني، ركز في حياتك، ركز في مستقبلك، خلي بالك من أسرتك، خلي بالك من شغلك، ذاكر كويس، اعمل اللي عليك، وربنا هيوفقك إن شاء الله. السلام عليكم.